الموت المفاجئ يلاحقنا، الجلطات المفاجئة تلاحقنا. اليوم سوف أتكلم بطريقة صريحة عن الأسباب الحقيقية لهذه الظاهرة المنتشرة والتي لا يتكلمون عنها. حاب تتعرف عليها؟ تابع هذا الفيديو. مرحبا متابعين الأعزاء مشاهدين الجدد، حيكم أينما كنتم. معكم دكتور فراس العلي. في الحلقات الماضية وفي حلقة أمس آخر حلقة تكلمت عن نصائح موجودة كثيرة على السوشيال ميديا، هي ظاهرها مفيد، قد تؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة جدا، ومنها الموت المفاجئ والجلطات القلبية. تعرف على هذه النصائح في الحلقة السابقة، وللأسف وسبحان الله اليوم قرأت خبر وفاة الإعلامي المشهور صبحي عطري بسبب جلطة قلبية مفاجئة. طب خلينا نوقف على الأسباب الحقيقية اللي احنا نحب ما نتكلم عنها، ولكن هذا الواقع الموجود. ليش هذه تصير الأشياء؟ بغض النظر عن اللي تكلمت عنه، آثار ما بعد كورونا وأعراض مضاعفات كورونا واللقاح وهاي الأمور كلها وتجلط الدم والقلب، أوكي هاي الأمور موجودة على القناة راجعها، ولكن يجب علينا أن نكون حذرين إخواني الكرام. أنا أحذر نفسي والآخرين من هذه الأمور المهمة التي تؤدي إلى هذه المشاكل. وخلنا ندخل بالموضوع بطريقة سريعة. والآن أنا أتكلم ليس عن الإعلامي صبحي عطري، ولكن بشكل عام. ليش هذه الظاهرة منتشرة بشكل كبير؟ نلاحظها الآن. النقطة الأولى اللي ما حد يتكلم عنها بطريقة كثيرة للأسف هي الأجواء العائلية السامة. الجو المنزلي يكون سام. يعني أنا أتكلم عن الرجل والمرأة، ولكن الآن نتكلم بشكل عام عن الرجال، لأن الرجال أكثر شيء يعانون من هذه الظاهرة. إخواني الكرام، الرجل يعاني الأمرين. الرجل يعاني في حياته العملية الآن، ويعاني داخل البيت، والبيوت أسرار، ولكن بشكل عام يعني تكون هناك ضغط أو يكون هناك ضغط نفسي غير مسبوق على الرجل داخل البيت وفي العمل. هذا في نهاية المطاف يؤدي إلى تجمع هذه الأحزان والقلق والاكتئاب والحسرة والحزن وضيق قدرة التصرف. هذا يؤدي إلى هذه الجلطات. فبشكل عام أنا أتكلم وليس عن الإعلامي صبحي عطري، ولكن تبدأ هذه المشكلة في البيت. إذا الزوجة تكون يعني للأسف دائما تسبب مشاكل بالبيت، يعني ترفع ضغط زوجها دائما، يعني بس تدخل البيت تسوي له مشاكل دائمة ومستمرة، وظل تنقط على راسه وظل تسبب له مشاكل. والأولاد أيضا ينضمون إلى هذه الظاهرة للأسف. وفي أيامنا الحالية للأسف هذه أشياء منتشرة. هذا قد يؤدي إلى هذه الجلطات المفاجئة. هي مكتوبة جلطة مفاجئة أو موت مفاجئ، ولكن ليست مفاجئة، وهي عبارة عن تراكمات. فهي تبدأ بالبيت. ليش بالبيت مو بالعمل؟ لأن أقرب ناس إليك هو يكون الزوجة أو الزوج إذا كانت مرأة، والأولاد. فهذا الحصن أو أقرب الناس، يعني أنت طعنتهم تكون قاتلة، يعني زعلهم يكون قاتل. لأن الإنسان والرجل بشكل عام يضحي بكل ما يملك وبنفسه وبعمره وبصحته وبطاقته من أجل إسعاد العائلة، وهي الزوج والزوجة. ولكن لا نستغرب من هذا، لأن هذه الأشياء مذكورة بالقرآن الكريم في الآية الكريمة بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. مكتوبة بصريح العبارة. أنا ما أقول لك إنه كل مشاكلنا من البيت، لا، أنا أتكلم بشكل عام. إذا يوجد عندك مشاكل بالبيت يجب أن تحلها، كان زوج أو زوجة، لأن هذه العلاقة السامة تؤدي إلى هذه النتائج. غير أنه الناحية الصحية تكون متراكمة
والدم والقلب تعبان ومضاعفات كثيرة، ولكن الضربة القاضية تأتي من البيت. وهذه رسالة لكل الأزواج والزوجات: ارحموا بعضكم. إذا أنتم مو متفاهمين فتفترقوا بشكل لطيف وطيب أفضل مما أنك تقضي عليه. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية: العمل أيضا. الرجل إذا حب عمله ينطي طاقته وينطي عمره وينطي كل شيء لكي يعمل ويبذل مجهود كبير بالعمل. من أجل ماذا؟ من أجل البيت والعائلة، يعني تلف ونرجع على البيت. هذا الشيء أيضا إذا الرجل أنطى طاقته كاملة في العمل وآخر شيء بالعمل ما يقيموه، ما ينطوا حقه، ما ينطوا المكانة التي يستحقها. قد ما تعمل أنت تكون مظلوم من صاحب العمل، ما ينطيك أجرك الجيد، هاي الأمور، أو يطردك حتى من العمل. هذا أيضا إخواني الكرام من أحد الأسباب اللي ممكن أن تقضي على الرجل، لأن الرجل هو عبارة عن صاحب بيت، رب بيت، مو يقول لك صاحب بيت ورب بيت. فالعمل يلعب دور أيضا مهم جدا بالنسبة لظهور هذه الجلطات وانتشارها. فالحزن، القلق، الاكتئاب، جميع هذه الأمور كلها تؤدي إلى هذه النتائج. فما الحل دكتور؟ الحل إنك تضع حاجز بينك وبين كل من يزيدك طاقة سلبية، من يزعلك. إذا أنت تشوف إنسان معين، زوجتك، صديقك، قريب لك، بس يشوفك يسبب لك مشاكل ودائما يحاول يرفع ضغطك ودائما يأثر عليك سلبيا، تحاشى هذا الإنسان. اللهم بس يعني الوالدين من باب بر الوالدين، حتى لو كانوا مو زينين معك، غير جيدين، من باب بر الوالدين انك تقوم ب يعني رعايتهم ومصاحبتهم. اما الباقين ابعد عنهم، سوي لهم حاجز قدر الامكان، لان هذا الشيء اذا ما عملته هاي التراكمات سوف تقضي عليك. هذا ليس مفاجأة اخوان الكرام، هاي كلها عبارة عن امور تراكمية. ولهذا احذر مو بس الامور الصحية من كما ذكرت في الحلقات السابقة تؤدي إلى مثل هذه الجلطات وهذه الحالات والتعب، التعب النفسي، البيئة السامة هذه تؤدي بك إلى الجلطة والسكتة الدماغية. وإذا كان الإنسان المرافق لك واللي سبب لك هذه الحالة وانت بصحتك، بعد ما راح توقع وتفقد صحتك ما راح يكون قريب لك ولا راح يساعدك، بالعكس راح يكمل عليك، من باب إذا وقع الجمل كثرت سكاكينه. فحبيت أقوم بهذا الفيديو التوعوي إخوان الكرام، لأن شباب كثيرة قاعدة تروح منه، شباب كثيرة من الحزن والقهر والاكتئاب والقلق والتفكير المستمر. لا تفكر يا أخي، يوجد رب بالسماء هو اللي يحلها. ما ظل إحنا ناس عاطفيين ونحمل كثير على صدرنا، ولكن تعلم إنه أي واحد يسبب لك مشكلة، أي واحد تشوفه يسوي لك جو سلبي، بيئة سلبية، ابعد عنه، لأن هذا هدفه يقضي على صحتك حتى لو ما كان عنده إدراك بهذا الشيء. فأرجو أتنبه أخواني الكرام من هذه المشكلة، ورحم الله جميع من يتوفوا، ورحم الله الإعلامي صبحي عطري، وإنا لله وإنا إليه راجعون، وإلى الحلقة القادمة.